راني جيت اليوم غلبني رمضان وتشاهيت العصبان، قلت علاش لا ندير لكمش عصبان الكذاب ولا عصبان الهجل. Est-ce que تعرفوا هذا ال plat ولا لا؟ لا خلونا في les commentaires. يجي البنه تاعو كيما الدواره، بصح ما فيهش التحرحيره تاع الدواره. كش واحد يتوحم عندكم؟ خلونا في les commentaires. الطاجين تاعنا نديرو شوية تاع سمن، عندكم شوية شحمه تاع الغنمي باش يزيد لكم البنه. لهنا les épices خليكم اسفل الفيديو، الثوم، فلفل الدريس لهنا يكون حلو، عندكم حبه طوماطيش مسكرفجه، عندكم القزبر والنعناع ما تكثروش، شوية حمص، شوية جلبانه، وعندكم من هنا اللي حبه حارة يزيد شوية مغرفه هريسه من عند عمور، وباش تجيكم حمراء وبنينه وخاثره زيدوا لها مغرفه طماطم عمور. لهنا رايحين تمرقوا غير شوية باش ما ينحرقوش معكم هذوك les épices، وتزيدوا شوية تاع الملح وديروهم فوق النار على نار قليله باش يتقلاو معكم. ونجيبوا الكمية تاعنا تاع الكفتة اللي كنا حرجناها نفس الحرشه الطاجين، نشكلوها كوريات ونديروها فوق الطاجين ديالنا ونخلوهم يتقلاو شوية ونمرقوا كالدمعه، يعني نمرقوا غير بالعقل ونطيبوا على الشمعة على نار قليله. رايحين نخلو يتكتكوا هذوك الكوريات، كي نشوفوهم طابو نزيدوا لهم مغرفه كبيرة تاع الرز لهنا وشوية تاع ال courgettes. بهذه الطريقة نديروهم يطيبوا هكا. وصفه اليوم راهي واجدة، خفيفة ظريفة، surtout بنينه. Est-ce que كش واحد شهاه؟